قاتل يا عراقي. العراق بطل من ذهب، بطل من ذهب يعود مرة أخرى، لا يكتفي ببطولة. هذا بايش الله، لا وعلى احسن لاعب بالبطولة بايش. الباب الكبير يعود مرة أخرى، العراقي لا ينكسر، لا ينهزم، العب. لا يستسلم. شعب يحب الحياة ويستحقها أكثر من أي وقت مضى. شكرا لكل العراق ومبروك لكل العراقيين قيادة وشعبا، وبالتأكيد لاعبين وجهاز فني وكل من ساهم في إنجاح وتنظيم هذه البطولة. يا للحظات الفرح، يا لجنون كرة القدم، يا للأوقات والدموع التي تنهمر، اجعلها تنهمر الآن. العراق يستحقها، العراق يستحقها. لا عليك، لا شيء يجف أسرع من الدموع. الله على العراق وفرحة العراق، مبروك من الأعناق.